كيف بنستعمل الجاد رولر أو الروز كوارتز رولر؟ شو الفرق بيناتهم؟ كيف بنستعملهم للوجه وللجسم؟ وهن عن جد بفيدوا؟ بهيدا الفيديو رح خبركن، تابعوني للآخر. مرحبا جميعاً، أهلا فيكم بقناتي على يوتيوب. إذا كنتوا عم تحضروني للمرة الأولى رح أعرفكم عن حالي، أنا سينتيا بدران. على قناتي رح تشوفوا كل شيء له علاقة بالسكين هير، بالبيوتي، بالصحة النفسية والصحة الجسدية. إذا كنتوا بتحبوا هيدي المواضيع ما تنسوا تشتركوا هلا بقناتي، اعملوا سبسكرايب واكبسوا على زر الجرس ليوصلكم نوتيفيكيشن كل ما بنزل فيديو جديد، وكمان ما تنسوا تتابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي. شو الفرق بين الجاد رولر والروز كوارتز رولر؟ هو الفرق واحد، انه الحجر هو يلي بيفرق، يلي لونه اخضر هو يلي بنسميه جاد رولر، بينما يلي لونه زهري هو يلي اسمه روز كوارتز رولر، مثل يلي انا معي اياها. كإفادة للبشرة، للوجه وللجسم ما بيفرق أبداً، لأنه نحن عم نعمل نفس المساج، فبالتالي ما في فرق، بس الفرق بالحجر يلي بنستعمله. هلا رح خبركن كيف بنستعمل هيدا الرولر. مثل ما انكم شايفين في القسم الكبير يلي هي الحجرة الكبيرة، وفي الحجرة يلي بتكون أصغر، كل وحدة بنستعملها لمحلات معينة. الحجرة الصغيرة هي للمحلات الصغيرة والحساسة مثل العين مثلا. هيدي الرولر فينا نستعملها على البشرة دغري، فينا نستعملها لما بنكون عم نحط نحن سيروم او عم نحط المرطب على وجهنا، بتساعد كتير انه بشرتنا تمتص هيدا السيروم او المرطب يلي نحن عم نحطه على وجهنا. انا اليوم رح اعلمكم كيف بنستعمل هيدا الرولر بطريقة كتير مفيدة لبشرتنا وكتير صحية. رح تصير بشرتنا نضرة اكتر، اذا كان في انتفاخ بالوجه رح يخف، لانه الدورة الدموية بوجهنا رح تكون عم تمشي بطريقة صحيحة أكثر، وأيضاً رح نكون عم نعمل مساج لوجهنا ولجسمنا كمان، وهيدا الشيء رح يعطينا شعور كتير حلو ويحسسنا بالراحة. بس أنا ما رح استعمل هيدا الرولر لا مع السيروم ولا مع المرطب، رح استعمله بطريقة ثالثة كتير بحبها وكتير بحسها مفيدة للبشرة، وهي إني رح استعمل الشيت ماسك، رح أحطه على وجهي وأنا وعم بعمل المساج، وعلمكم كيف رح تكون البشرة تبعي عم تمتص كل هيدي المواد المفيدة. أول شي منبلش بميلة الخد من حد المنخار ومنطلع طلوع على خدنا. كل حركة أفضل إنه نعيدها 5 مرات. نرجع على العظمة يلي عند الحنك كمان، من عند دقننا ولبرا. بعدين مننتقل على منطقة الجبين، على نص الجبين من تحت لفوق. نرجع على جانبي الجبين على الشمال وعلى اليمين، كمان من جوا لبرا. بالحجرة الصغيرة رح نعمل العيون من نص العين ولبرا، كمان 5 مرات على كل ميلة. نرجع من نص العين تقريباً صوب المنخار من تحت لفوق، من عند الخد على العين. كمان بالحجرة الصغيرة رح نعمل فوق الحواجب تقريباً، منكون عم نتجه من الحاجب لجوا لبرا. وأكيد ما بدنا ننسى الرقبة بالحجرة الكبيرة من تحت لفوق. هيدا الحركة بتخفف التجاعيد على الرقبة وكمان للدقن من تحت. وهيك منكون خلصنا
بس إذا كان معنا وقت زيادة وحاطين هيدا الماسك يلي أصلاً بده 15 دقيقة تنشيله، فينا نرجع نعيد كل الحركات وهيك منكون عم نعمل مساج لوجهنا أكتر. وهلأ رح انطر تيقطعوا ال 15 دقيقة وبرجع بشوفكن. مرقوا ال 15 دقيقة وهلأ رح شيل الماسك عن وجهي. بس نشيل الماسك شيت عن وجهنا بيكون بعد في من هيدي المواد يلي هي كتير مفيدة وعم بترطب وجهنا. كتير بحب انه اعمل مساج بايدي لبشرتي تمتص كل شي بعد باقي من هيدي المواد. وإذا كان بعد معنا وقت أكتر ليه ما منرجع منستعمل الرولر عن جديد ومنعمل كل الحركات، منخلي وجهنا يعمل مساج ويمتص كل المواد الباقية على وجهنا. وهيك كمان انتو رح تتعلموا كل الحركات إذا بعد في كم شغلة ما حفظتوها. ما شفنا كيف بنستعمل الرولر على بشرتنا، وانا هلا عن جد حسي بشرتي كتير نضيره هيك مسقعه وفريش بنفس الوقت ومشدوده حسيتها، فهذا شعور كتير حلو. هلا رح اعلمكم كيف فينا نستعمل هيدي الرولر هي ذاتها لجسمنا كرمال نعمل مساج ونحس كمان حالنا مرتاحين، خصوصا من بعد نهار طويل بالشغل او بالدرس نحن بحاجه كتير انه نرتاح. فرح اعلمكم كيف هلا بنستعملها لجسمنا. الرقبة هي أكتر محل بحاجة للمساج من بعد نهار طويل ومتعب، فليه ما بنستعمل الرولر على رقبتنا. المكان الثاني يلي فينا نستعمل فيه الرولر هو ايدنا. اول بارت من الكوع ومنطلع ميلة الكتف ومنرجع من الكوع ومننزل صوب صبيعنا. واكيد ما بدنا ننسى اجرينا يلي كمان مفيد كتير انه نعمل الرولر بهيدا المكان بالذات. بعد عندي نصيحتين كتير صغار عن الرولر كرمال تستفيدوا منها على الاخر. اول نصيحة انه قبل ما تستعملوها حطوها بالبراد وخليها تسقع كتير منيح، هيدا الشي بخلي فعاليتها تكون مضاعفة اكتر. الامر الثاني يلي بدي انصحكم فيه انه بس تخلصوا من الرولر تنظفوها كتير منيح. هيدي شغلة كتير مهمة كرمال ما يكون في عليها بكتيريا تنقلها على بشرتنا ويصير يطلع لنا حبوب وحساسية على بشرتنا. كيف مننظف الرولر؟ كتير هينة، بس بالمي. مي الفاترة أفضل، هيك بتشيل كل الأوساخ عنا، وبنرجع بنمسحها بشقفة أو منشفة تكون كتير نظيفة، وبعدين بنضبها بمحل بعيد عن الغبرة. بتمنى أن يكون قدمت لكم الإفادة بهيدا الفيديو. إذا حبيتوا ما تنسوا تعملوا لايك واتركوا لي كومنت بخانة التعليقات. خبروني إذا أنتم شي مرة استعملتوا الرولر، إذا حبيتوا أنكم تجربوا تستعملوها من بعد ما شفتوا هيدا الفيديو خبروني هلأ بخانة التعليقات. وكمان ما تنسوا تشتركوا بقناتي إذا بعد ما اشتركتوا، اعملوا سبسكرايب، وتابعوني كمان على كل مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وانستغرام. وانا بشوفكم الاسبوع اللي جاي بفيديو جديد. باي باي.